ازيكم؟ انا متجوز 2. الصراحة الفرق بينهم شاسع جدا، هما الاتنين متدينين وحلوين وكويسين، ولكن الاولى الصراحة هي بتعرف تحتويني في كل حاجة. يعني لما بيبقى عندي حاجة هي فعلا بتعرف تقعد وتتكلم معايا ونناقش الموضوع، رغم ان انا اتجوزت عليها وهي زعلت وراحت عند بيت اهلها اسبوع، ولكن علاقتنا رجعت زي الاول ويمكن احسن. ولكن التانية دايما بحس ان هي متسلطة، يعني خفيفة كده ومش عاقلة، وفي نفس الوقت دايما بحسها ان هي بتجبرني ان انا احبها افضل من الاولى، ان هي اجمل من التانية، وانا ما بحبش اعمل ده الصراحة. انا في اوقات كتير بحس ان انا محتاج ان انا لازم اتخلى عن الزوجة التانية، وده عشان خاطر انا مش مستقر في حياتي، لان الاولى الصراحة فيها مميزات افضل. هتسألوني وتقولولي طب انت ليه اصلا اتجوزت التانية؟ للأسف هو كان ساعتها كان في مشاكل وكان ضغوط وكانت النفسية ما كانتش كويسة، ودي اعتبروها ان هي نزوة، فعلى اساسها ان انا قررت، وهي لو ما كانتش عملت كده معايا انا ما كنتش رحت واتجوزت التانية. دلوقتي بقى في مشكلة ان الزوجة التانية دي اخت صديق ليا، وللأسف لما جيت اتقدمت لهم هم كانوا رافضين عشان أنا موضوع متجوز. فدلوقتي انا لو قررت ان انا اطلق التانية دي، اكيد صديقي ده هيزعل مني، واهله هم عارفيني طبعا هيزعلوا وممكن اخش في مشاكل. فانا دلوقتي مش عارف ان انا اتصرف ازاي، فكنت محتاج اعرف من حضرتك ومن الناس اللي عندك اتصرف ازاي في موقف زي كده. اتمنى من حضرتك ان حضرتك تساعدني. خليني في البداية افكر حضرتك، لو حضرتك بتتفرج عليا من الفيسبوك ما تنساش تقول رأيك في الفيديو وتشير الفيديو. اما لو حضرتك بتتفرج عليا من اليوتيوب فما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بص، هو يعني ابسط حاجة خالص للي انت بتقوله ده، من غير بقى ما زايد عليك واقول لك مجموعة حاجات كنت عايز اقولها لك، ولكن انا شفت بوجهة نظري ان مفيش حاجة اقولها لك غير ان سبحان الله في اوقات الزوجة التانية او بتاخد حق الزوجة الاولانية. فافضل حاجة ليك ان انت توري الفيديو ده لمراتك، واكيد مش مبسوطة، هتبقى منبهرة جدا بالفيديو ده، وفي شهادتها حاجة كويسة. اما بقى موضوع الزوجة التانية وصديقك واهلك، اعتقد ان انت زي ما انت ما بتقول نسوة بقى، فدي شيلتك وتشيلها، واكيد الناس ممكن يكون ليها رأي تاني، وانا هتابع الكومنتات مع الناس.